عندي المدرسة رقم 2. المدرسة رقم 2، المدرسة الأمريكية. أنا بحب المدرسة ديت شوية وبعزها أوي لعدة أسباب. بعزها لعدة أسباب. أنا كمسؤول سلامة وصحة مهنية، أنا كمسؤول سلامة وصحة مهنية في الموقع، سيفتي أوفيسر، أو حتى مشرف أو انجينير، بحتاج إن أنا أبدأ أتعاون مع المهندس اللي موجود في الموقع. وأنا دوري سلامة وصحة مهنية أهم حاجة، بحافظ على أرواح اللي موجودين. الكلام ده وانا دوري في السلامة والصحة المهنية. يهمني رقم 1 حياة البني آدمين وحياة البني آدم. رقم 1 عندي، واني بحافظ على أرواح اللي شغالة عندي في المشروع. فالمدرسة الأمريكية لها بعض المميزات. بعض المميزات انها هي بتديني ارقام بقدر اشتغل عليها او احددها. يعني على سبيل المثال، انا ببقى موجود في موقع، عندي مثلا حد هيطلع على عمل على ارتفاعات، حد هيطلع على عمل على ارتفاعات. الأوشا والمدرسة الأمريكية حددت لها مثلا اللي هي 6 قدم. القدم الواحد بيساوي 30 سنتي، تمام؟ ف6 في 30 ب180، بيساوي 180 سنتي. بتقول أعلى من 180 متر أو 6 قدم من مكان مرتفع لازم ألبس حزام. أما أجي بتكلم مع المهندس الموجود معايا في الموقع، بقول له والله حد هيطلع عند حضرتك من العمالة عند 180 متر، حضرتك المفروض توفر له 6 حاجات او واحدة من ال6 اللي هم المتوفرين. تمام كده، كده ظبطتكوا الدنيا، الدنيا هنا تمام وفل الفل.